سلام تعني هبلنا فتوات بيت سب جز تي في علتاو زينا حزنا لكم قريبنا لنا نيشانل نحدش تزغونكم سبسكرايب نمدباتنا دما شيرون لايكن بمقبار بيت سب كتكونو بخبر نعدم فلماك اند نطبتات زينا زعلات أب وسنا وسن دبوباو تግራይ ዘፍርሕ حيال منقسقاس ሰራዊትና ጿርና ወሰኺ ኸይድ ከም ዘሎ ተገሊጹም ሕብረት አውሮፓ ንትግራይ አጠንቂቁ ላዕሎይ አዛዝ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ስርዓት ብልጽግና ትብዓት ዝመልኦ ብርቱዕ ናይ ተቃውሞ ድምጽ አስሚዕሎ ታችን የታመሰ ነው ያለው አገሪቷ ቀደም እንደተባለው እንደተጠቀሰው 21 سنة استرخب عوتن استجويلو مخنياتن بزرزرنا بهم كنبلينام أبال سيطانيزم كساد ولاديتو بزحزن فتصامة قوريسو حابيقوهم دهر حزي إيران تبال هاقري تهلون زبالو بريزيدنت ترامب أمريكا أبلعل إيران متأنا سفيح متقعتي مفتصامة تقليسوم زبلون كالوتن يوم كساب موداتا مدبنا مسانا ختصونحو بخبرن دا عدمنا حزي ناب زرزرو خنحلف أبي الدوبوبا وشنخ تقراي جنبار رايان مسكل العفار أبز الدوبولو سلتاو كبابتاتن لعل وتادراو حيلن عدكن كم بحدوش يتأخخب كم زلو تفليتهم بمسرت مساخر عينن منشتات سقطتان أبطوم الدوبات زلو كنتات نابز سكف درجة بس يحلهم بفلاي أبرايان مدوب تزواتاتن بوغن سراويت مكلخال فيدرال عطوفانو حيلتات سراويت تقراين لعل نايسبن مسارحتاتن من قصغاسي قبر كم زولو تقليسهم أبرأس زي أب تقراي زوص حدوش واتادرا أواج سعيبو سعوق ناي قدود واتادرا ململان قفاني كايد بمهلاو يتناي وقق سقات زيادة أقاديدو ويركب تباهيلوم وخلو وقن دما أب مدوب تعفارن تقراين بفلاي أب كبابي وردا مقالة أب منغو حيلتات تقراين فلي حيل عفارن زيسان مسحاب داق ما يقوهار كم زلو وانتقليسوم أب دوب عفار زركب حيل سلام تقراي يودب مهلاوون نتزوبات وسخي واتادرا وسقات فتيرو اللو تباهيلوم زي أب سمين إثيوبيا داقماي زلعال زلو وتهدرو فحفح ندحننت تناي بريتوريا سممع سلام ملو أب حدقا زودق مخانو حبرة أفريكان أقراو تتابقتي مسلاتن صنع متنقطان نهاب يركبهم بمقصال حبرة أوروبا نتقراي أتنقق اللهم حبرة أوروبا أب تقراي النواسخ بزغيد زلو وترسقات كم زحادرو قليسهم أبك أرب أوان استرأيو معبالتات يتي نغلت عمد زغصة كوينات تقراي زبك عاسم مع بريتوريا كداخم كم زخيلة تنقيق اللهم أبدي سببا زركب بيت صحفة لوخ حبرة أوروبا تمال 10 سنة خلت شحن 18 عام تمرت زوصو مجلسي وحات نبار كللاو بيت مخرم مملاسون قدود وتهدراو قفان بمتقاس أب سمين إثيوبيا زلو وطري كم زشاغلو إزملكت حبرة أوروبا زسقمتن وعلات سممع سلام بريتوريا زتحس مخوانو وناس ميرولو فيدرال منغستي يخون هوحات ملوءات تقوابرا سممع بريتوريا بزملكت بهسوس زتخ جمرو ونتحساسيبو بتوسخي بحبرة أفريكا زمراحنا يشمقل الناس عرتات كم زدقفون الرقاقيسوم إذا مجلس حبرة أوروبا نتي بعصر 19 سنة كاب إمباسي أمريكا أبادي سببا زوص مجلس صعيبو زمصيم اتي إمباسي سممع بريتوريا ملوء كتقبارون صويعهم نزم مجلس زوص أمريكا قبل علل علو طابلات وحتن ناي قربا سدرابيتومن ناي فيزا أجدا كم زنبرت كابت تجلس دحر حادث ومنيو نابز قصل زين أنتن حلفت بجغلنتن سطوم حادنتن حزبن سراويتن تقراي سنة 21 كلتشحن 13 عامة مرت استرخبة مستن كراو عوت وفراء لولا بسنك دخوما كايدا مريحنة حوحات كم استحنششن فراء البو كم استقابرن تقليسوم أبا كتما مغلب مغنيات مبل حموش عمت زغر سرحيت وفراء لولا أبستدالو مدرخ زته مبقس صحف زغربو بروفيسور كم فابرا كم زقلسوه تقراي كاب كارت عالم نمحخاخ بزتأخاخو بحيلتات كوينات انت تقوان تتأوجلا زبن سراويتن بزارأي وحدنتن دول مننتن مكيتهم سعيروم يوميلهم يخون مبرت ببزوح مسوعتنت استرخب عوت بسنك زي بقوع عسرارح مريحنت هوحات بقبوء كعكابن شتوء كوك عن بزي مخالو لوم تقراي أب كبير حدقان زي نبور كونتاتن تركب بروفيسور كنفس عبوم كم زردوه بالسجنان مشارختون سلطانهم من نوع كبلو تقارون مريحنتهم من مصنات عبي بروجكت حانسيصهم بمبقاس لومي 400 تاوي مريت تقراي تقوبيتو يركب حزبنا دما تمزابيلون تسديدون أب تحت خبير حسم نابرا إيماسن الليلهم إذا حزق قاتمنا زلت سقم ناي مودعتا مزازم كون كم زقبا زحبروتم بروفيسور تمزابلتنا كملسو قزاعتاو مريتنا مليو كرقاقصن مسل عرصو ساننا كرقاقصن قدن مخانو أغنزيبهم
بتوسخ ون حجي مواصقنا نمرقاز كلهم ناي مخت حيلتات بقبو كنسو كم زقباء بمحبار بفلاي نتي تأمر زسرح سراوي تقراي قبو قمنا هانيسكا تفرح انتنكرون كخون كسرحلو كم زقباء بمقلاس مال أختهم محلالفهم بتمساسالي كالوتن تنت بوليتيكا تقراي كم زحبرو هو حات نتبقال سز بزمص عود كميج أويون عبدال حمد كم زقتون عبرسة تقراي لعلترا كم زتصاوتن يقلسوم ممليسو قال سز بزحنشيش زودب لومون كم تمالي ناتو وهل العقم بتينو مسقوانو التحاناقيرو نابناي فيدرال ومبري متاطر كم زلو ونحبيروم سلازخونا علامو بهاجز بتقراي نمعوات زي كونس سلطان فيدرال مجبات كم زخونا ون أزخاخيروم ناب كالق زينا انتنحلف لعلواي أزاز سراويت إثيوبيا قبل على سرعة بلسقنا تبعت زمولو برتوع ناي تقاومو دمسي أسمعهم أبزوان أب إثيوبيا زرق زلو ناي بوليسي مزبعان وشتاو وقاتن نحقراو قطبان هزبنا بكبير كلو لاوي اتو كم زلو حد العلواي واتهدراو بعل مز سرعة بلسقنا بتبعت تقاومو جنرال ألمشت دقفي كم زقلسو إثيوبيا بسنكي زنبو عكايدات سرعة زقبر زلو قونس مخنيات أبزوان بمليونات زغصرو زيقاتاتا أبزي يدل كوينات حدحد تواحيطهم يهالكو كم زلو حابيروم كابز بتوسخ دما تسرعات نلمعتن قطبان كوعل زقبو زنبرا بجت عصيفو ببزح بليون دولار زقمت حقراو هفتي نعدقيت زمنا وصوار وقق يوعلو كم زلو قالعوم نزناي حزب كونتات مستناي درق وتهدراو وان بقطتا زنصاصرتهم جنرال ابتو وان تهاجر لعل 11 بليون دولار ناب كونات كمزو علت بمزخخر تزباخن هافتي ناب لمعت تزوعل نيرو لعلي 2000 ابيات تمرتن كاب 100 لعل هوسبيتالاتن كهنزخل عقم كمز نبره قليصوم زد مان إثيوبيا مستن بقطباز معبل هاجرات أفريقيا معارخ سرع زخيل عبي عدل كم زباخنا عن نصاصيروم لمون بتمساسل من جدي بسنكس تزابع بوليس سرعة بلسقنا قبل علمنا أسي حيل تهاجرن تغلال لقطبان زورد زلو برست بقالات راح قليت كازو دا كم زي كونه بمحبار تغونتات هتصوص فتح كم زد ليو التحساسي بوم ስጣችን የታመሰነ ያለው አገሪቷ ቀደምት እንደተባለው እንደተጠቀሰው በቂ የተፈጥሮ ሀብት ያላት በቂ ፖቴንሻል ያላት ሀገር ነች። ለሁላችንም ይበቃ ባንቃማም ይበቃናል። ግን የልሂቃኑ ስስት እኔ ብቻዬን ካላስኳት ከሚል አስተሳሰብ ግን ወጣቶች ህይወት እንዲከፍሉ ሀገር እንድትደማ ያለን ሪሶርስ ወደ ሰላም ሳይሆን ወደ ጦርነት ብቻ እንዲውል የተደረገ የቆየንበት ሁኔታ ነው ያለው። በደርግ ዘመን ያው 6 ቢሊዮን ዶላር ገደማ ብድር ነበረባት የመከላከያ ለመከላከያ ከአብዛኛው ከቀድሞ ሶቪየት ህብረትና ከምስራቅ አውሮፓ ሀገሮች የተበደረችው ኢትዮጵያ በራሷም ወደ 5 ቢሊዮን ዶላር ነው የጨመረችው። ይሄ ተደምሮ ሲታይ ወደ 11 ቢሊዮን ዶላር ነው ለጦርነት ወጪ ሆነው። ይሄ ገንዘብ ለልማት ውሎ ቢሆን ወደ 2001ኛ ደረጃና ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤቶች ከ100 በላይ ሆስፒታሎች ከ10 ያላነሱ ዩኒቨርሲቲዎችን መገንባት የሚያስችል ነበር። ኢትዮጵያ ከማደግ ይልቅ በእንደዚህ አይነት ሪሶርሷ በውስጥ ችግር ላይ በማዋሏ ምክንያት ከአካባቢው ወይም ደግሞ ሌሎች ከደረሱበት የእድገት ደረጃ ዛሬ የት ትደርስ እንደነበር መገመት አያስቸግርም። ያ ሳያንሰን ባለፉት 5 ዓመታት ብቻ እንኳን ያወጣነው ወጪ ደግሞ እጅግ ከባድ ነው። ይሄ ወጪ ለልማት ውሎ ቢሆን ኖሮ የት ያደርሰን ነበር? ከዚህም ባሻገር በአገሪቷ ተቋማት ላይ ያደረሰውም ጉዳት ቀላል አይደለም። አገር እንዳይቀጥል ተቋማት ተጠናክረው እንዳይሄዱ የደረሰው በደል ቀላል አይደለም። نابز غصل زينا انتنحلف إيران كابزن دحار أي كتلون يعزولو بريزيدنت دونالد ترامب أمريكا بالعل إيران متنسفيح متقعتي كمز جمرت تقليسهم بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب اتناي مقراز تخصيص ممع بحدقا دحر مقتاو إيران مليسا أي تلون يعكبلو فكيرهم إيران أمريكا نتناي مقراز تخصيص ممع بمتحاس نحد حدن متقعت دحر مسنزارن حد حدن يواغسالوام بريزيدنت دونالد ترامب تنهاجرات نتسمع مسفت سما دحر حدت معلتات مأقلاي كوماند أمريكا سنتكوم اب تهران بزحات علاماتات كم زوق أفليتهم
ንምፍናውት መጥቃዕቲ ምኽንያት ዝኾነ ድማ ኢራን ነቲ ስምምዕ ዝጠሓሰ ተግባር ስለ ዝፈጸመት እያ ኢሎም ትራምፕ ኣብ ትሩዝ ሶሻል ሚድያ ዘጋውሕዎ መልእኽቲ ኢራን ፈጺማ ክትምሃር ዘይትኽእል እያ ኢሎም ትሄራን ነቲ ናይ ሰላም ስምምዕ ምጥሓሳ እንተዘየቋሪፃ ካብዚ እንድሓር ከም ዘይትህልውን ኣፈራሪሖም እዮም ኢራን ብወገና ኣሜሪካ ነቲ ስምምዕ ብምጥሓሳ ኣብ ዮርዳኖስ ባህሬንን ኩዌትን ኣብ ዝርከቡ ናይ ኣሜሪካ ወተሃደራዊ ማዓስከራት መጥቃዕቲ ከም ዝፈጸመት ኣፍሊጣላ ናብ ናይ መወዳእታ ዜናና እንትንሓልፍ ንወላዲት ኣዲኡ ብዘስካሕክሕ ኩነታት ዝቐተለ መንእሰይ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ውዒሉሎም ኣብ መምሕዳር ከተማ ደብረ ብርሃን ክፍለ ከተማ እቴጌ ጣይቱ ቀበሌ ኣየር ጤና ንወላዲት ኣዲኡ ብዘስካሕክሕ ኩነታት ብምቕታል ዝተጠርጠረ ዮሴፍ ከበደ ዝተባሃለ መንእሰይ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ፖሊስ ከም ዝወዓለ ተገሊጹ ፖሊስ እቲ ክፍለ ከተማ ካብ ሕብረተሰብ ብዝወፅሖ ሓበሬታ መሰረት ሰነ 19/2018 ዓመተ ምህረት እታ መዋቲት ወይዘሮ ፍረህይወት ገብረ ሚካኤል ተኻርያ ትነብረሉ ዝነበረት ዝተዓጽወ ገዛ ማዕጾ ሰይሩ ብምእታው ኣብ ዝገበሮ ፍተሻ ክሳድ እታ መዋቲት ብኻራ ተቆሪጹን ንበይኑ ኣብ ማዳበርያ ተኣሲሩን ከም ዝተረኽበ ፍሊጡ መሰረት እቲ ናይ ፖሊስ ናይ ፈለማ ምርመራ እቲ ቅትለት ዝተፈጸመ ሰነ 8/2018 ዓመተ ምህረት ከባቢ ክኸውን ከሎ ካብቲ ዕለት ጀሚሩ እቲ ገዛ ብደገ ተዓጽዩ ከም ዝቐነየን ምፍላጥ ተኻኢሉ ፖሊስ ሬሳ ድሕሪ ምልዓሉ ብዝገበሮ ቅልጡፍ ምክትታል ነቲ ገበን ፈጺሙ ናብ ኣዲስ ኣበባ ዝሓደመን ኣባል 666 ወይ ሰይጣኒዝም ከም ዝኾነ ዝተነግረሉን ወድታ መዋቲት ዮሴፍ ከበደ ዝተባሃለ መንእሰይ ተመሊሱ ኣብ ገዛ ሓትኑ ተሓቢኡ ከሎ ምስቲ ገበን ዝፈጸመሉ ካራ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ውዒሉ ምርመራ ይግበረሉ ኣሎ ኢሉ ክቡራት ሰማዕትና ንሎሚ ዘዳሉ ናይ ዕለታዊ ፍጻመታት ኣብዚ ንዛዝም ኣብ ዝቕጽል ብኻልእ ርእሰ ጉዳይ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ግእዝ ቲቪ ልሳን ህዝቢ